لازم تموتي ملك. لا تقتلني كرمال الله عدنان، لا تعملها. تشهدي على روحك. الو عدنان، لازم تجي، استعجل شوي. القصة ما خلصت منك. بعد كل شي عملتيه ما رح اسكت واتفرج، وإذا أنا سكتت فالموت أرحم. أمي، أمي، أمي. زهرة، ما فيك تفوتي وأمك لسه ما تعاقبت، ومن هلا اعتبريها ما أنا موجودة، لأني بس أرجع رح أقتلها. خلاص؟ أمي، أعطيني المفتاح. لك هاتي، هاتي المفتاح. ليش ما عم تفهمي؟ قومي افتحي. لا تحلمي إني أفتحه، لأنه الآغا قال ممنوع. لا أمي، لا. أمي، أمي لا تزعلي، ماشي؟ لا تزعلي حبيبتي، ما رح يقدر يقتلك صدقيني. أمي. أمي أنا بحبك كتير. أمي، أمي. زهرة، زهرة وقفي. زهرة لا بقى تركضي. أمي. زهرة. ستي لورين، ستي لورين، عمو عدنان حبس أمي بالغرفة ومشي، وقال لي بده يقتلها. لو سمحتي اعملي شيء، الله يخليكي اتركي أمي تمشي، بترجاكي يا ستي. أنا رح ضل بالقصر وبعمل كل شيء بتطلبيه ومن تم ساكت. بوس رجليكي، حاولي تمنعي. أمي هي كل حياتي، وانتي بتعرفي كيف التقينا. إذا خسرتها أنا والله بموت كمان. لو سمحتي امنعي. ايه، وين جثة عزت؟ خلوني اشوفها. قوصنا عليه رصاص مثل المطر، ولما دخلنا لجوا لنتأكد ما لقينا غير هاللفحة هي. أنا بتشكرك عمي، لولاك هلأ أنا كنت ميت. لسه الحياة طويلة قدامك يا ابني، اللي إله عمر ما بتقتله شدة. معك حق. اسمعيني منيح، حاج تبكي وفكري كيف تطلعي من هون. ما رح أطلع من هون. عدنان مصمم إنه يقتلك، معصب. ومو قدران يشوف وشك، وانت بتعرفي. بس حالة بنتك خلتني أشفق عليكن. عندك فرصة وحدة إنك تهربي انت وبنتك. زواجن من الأساس كان غلطة، ومن وقتها بعرف إنه أمك رح تعذبني. هي السبب باللي صار مع عزت، وهلأ بدها تكمل على عدنان كمان. أمك بتستاهل كل يلي عم بيصير فيها. لا، أمي مستحيل تغلط بحق حدا. كنتي الصغيرة، مو بإيدي ساعد أمك أو حتى ما ساعدها. في عادات لازم نحترمهم. من لما أمك دخلت هذا الباب وقبلت تكون كنة بهالقصر، بدها تحترم عوايدنا. وأنا ما طالع بإيدي شي بنوب. لا، ما فيكن تعملوا هيك. بترجاكن امنعوه يقتل أمي. امنعيه لو سمحتي، امنعيه. أنا ما فيني أعيش من دون أم. تعي تعي يا بنتي، تعي يا حبيبتي، تعي معي، تعي يا روحي. أمي. أنا وبهي الحالة كيف بدي أهرب من القصر؟ أنا رح ساعدك لتهربي. بفتح لك الباب وبحجز لك بطاقات السفر. تحملوا حالكن وبتروحوا روحة بلا رجعة. عدنان إذا عرف ما رح يسكت. شو بدك تقلي له؟ اللي بيهمني تختفي انت وبنتك وما عاد شوف وشكن، ولا تاكلي هم عدنان. مستحيل، أنا هيك بكون عم عرض حياة زهرة للخطر. لكن خليكي وانتظري عدنان ليقتلك.